اليوم سالفتي عن السعودية العمق الاستراتيجي للوطن العربي كله. ما أبالغ، لكن هذا الواقع فعلا هي رأس الحصان. بعض الأقلام أنا أعتبرها المأجورة. كل سنة مع قرب موسم الحج تبدأ تطلع أصوات ضد السعودية، وكل سنة نفس الموضوع بالضبط. يا جماعة احنا كدول عربية نبي ننظم الحج مع السعودية، نبي كل سنة دولة عربية تنظم الحج. انتم من صدقكم السعودية في كل موسم حج قادرة أنها تنظم أكثر من 220 جنسية في مكان واحد، تجمعهم في مكان واحد وتنظمهم. منو أنتم عشان تنافسون؟ مثلا أنا ككويتي، مع أن الكويت ما طلبت هالشيء، لكن إحنا ككويتيين مو عارفين ننظم جنسية البنغال. إذا ارتفعوا نقصنا من الإندونيسيين، إذا زادوا هناك نقصنا هني. السعودية تفتح باب الفيز قبل الحج ب4 أشهر، تجمع أكثر من 220 جنسية في مكان واحد، تنظمهم وترتب أمورهم رغم اختلاف عاداتهم وتقاليدهم. ولا تعبت. ورغم ذلك ولله الحمد الله معطيها القوة بأنها تثبت جدارتها في الحد الجنوبي وحاطة إيدها في الحد الشمالي فوق. يعني يا جماعة السعودية اللي قاعد تسويه شيء إعجاز. غير استقبالها لإخواننا اللاجئين السوريين، في ناس كثيرة يعتقدون أن السعودية ما تستقبل لاجئين. لا يبا تستقبل، بس لأنها ما تطلب مساعدات من الأمم المتحدة، فالموضوع مو باين إعلاميا. وغير وقوفها مع كثير من الدول اللي تضررت. أول دولة تضررت إحنا، دولتنا. إحنا في يوم من الأيام صحينا من النوم ما لقينا وطن، ما لقينا إلا السعودية وطن لنا. السعودية بعد هذا كله يجب أن نقف لها وقفة احترام، وقفة سند. ما نقعد ننغز عليها مني ومني مثل شين الحلايا اللي بين فترة وفترة يسب من عندنا. لا تتوقعون اخواننا السعوديين ان المجتمع الكويتي راضي على هذا واشكاله من اللي يجون يجرحون كل شوي في السعودية. ترى ما احنا راضيين وزعلانين ومتضايقين، لكن هذا قصانه. يمكن ما عندنا وسائل إعلامية رسمية نقدر من خلالها نستنكر كلام هالجاهل بحق السعودية، لكن عندنا مواقع التواصل الاجتماعي من خلالها نقدر نحط أصابعنا بعيونه. اليوم نقول لك وبالفم المليان هذه السعودية تاج راسك، هذه رأس الحصان، ان سقط الرأس سقط الجسد كله. ما راح ننطركم ولا راح نسمح لكم. أنا أتمنى من كل شخص يتابعني أنه يدعي للمملكة. يا جماعة المملكة في حاجة دعاء لنا الآن. المملكة قاعد تعاني الأمرين في ثبات هذه الأمة. كلام المهبول هذا اللي عندنا كل شوي يبربر على السعودية، ولا بعض الكتاب المصريين اللي يهاجمون السعودية، ترى مو من فراغ. كل شيء منظم ومقصود، والهدف من ذلك هو ربك أركان المملكة إعلاميا من خلال بث السموم الإعلامية الفاسدة. لكن نقول لكم معصي على شواربكم. وأكثر شيء يجبرنا على احترام المملكة واحترام سياسة المملكة أنها الآن هي في حالة حرب، لكنها ما ربكت الشعب ولا عملت إعلان طوارئ ولا منعت التجول. في حين ان بعض الدول عشان سعر البرميل يصعد او ينزل يربكون الشعب ويخرعونه ويحسسونك ان الدولة كلها منهارة وشد الحزام واربط وسو. هني الفرق. اخيرا رسالتي للاخوة السعوديين، الحين احنا وياكم اخوان، لا صرنا في بيت واحد. يجي الغريب برا ممكن يفرق بيننا اذا كنا احنا متحدين وعلى قلب واحد؟ اكيد لا. لذلك غصبا على كل فاسد يضرب وتد بيننا وبين السعودية راح يبقى للسعوديين دين في رقاب كل الكويتيين، ما ننساه دامنا احياء. الله يعز المملكة ويعز كل سعودي. وعليتوا يا اخوان نوره، والله العظيم ينكم ان صعدتوا صعدنا معاكم، وان طحتوا ترانا طحنا قبلكم.